السلام عليكم. اليوم جيناكم فيديو جديد و vlog جديد كالعادة كما عودناكم مع الهدات جديدة مع دنيا دودو وزوجها أحمد الأمين. اليوم قلت والله نبدل، نخرج من الكوزينة، كوزينة كوزينة طياب، كوزينة وطياب، كوزينة طياب بنفس ال rythme نكرهه. أنا اليوم جبتكم حاجة يعني مليحة مليحة. قاعدة نفركت نشوف منا روح من هي روح من هي، عجبتني واحد الهدة هكذا. اكتشفت واحد الفنان هكا معنا في اليوتيوب وراه مخبي، راه عنده واحد واش نقول لكم، هذاك الصوت ما شاء الله ويغني وفتح قناة أصلا تاع الأغاني اللي هو شكون؟ مهدي المهداوي، جابك ربي. قاعدة نهار نتفرج في les vidéos تاعو حتى لقيته يغني، قلت والله لا جابك ربي وزيد نقلدك. وفي هذا الأثناء راح نقولوا المهدوش راح نهنئوه بالزواج تاعو اللي قريب يدخل العروسة تاعو ان شاء الله. لك كتب ربي بعد رمضان ان شاء الله ربي يسهل له، نقولوا له الف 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 مبروك، وان شاء الله زواج الدهر وزواج لهنا وزواج العمر. ونقول لك يا مهدي انا جايين جايين وطلع مليانين، رانا موجدين الكافيت والفاليزات جايين بالعرضة بالعرضة، ما يمناش فيك. واش تقول مهدي قبل ما نبداو la chanson؟ يا خويا مهدي يجعل كل شيء مبروك ان شاء الله، العقوبة الذرية الصالحة. Bien sûr جايين. هذه شوف هذه صدمة ولا نصدم عليك صدمة تاع مسيلية علمية، راك شايف مسيلية علمك، شايف كيفاش داخلة وحدها. ندير لك هدا اخرى، السيارة هذه تاعي نعمرها هيك نوار، دوك ندير لك النش، خاف هكذاك في ال cortège نبدا ندير لك في النش يا المسيلية. En tout cas رايحين نبداو بالغنية اللي يضحك عليا ولا تضحك عليا مبلوكية. هيا نبداو غنية شهيرة تاع مهدي. هيا وبلادي هي بلادي عليك نغني والنادي، بلادي هي بلادي عليك نغني والنادي، يا بلادي يا فرح اليوم، يا بلادي يا فرح اليوم، والفرحة إن شاء الله تدوم، والفرحة إن شاء الله تدوم، إن شاء الله تدوم كل يوم، يا فرح ولاد بلادي، بلادي بلادي عليك نغني ونادي، ويا بلادي يا هذه كملها يا مهدي يا عليك ما النادية، والله نعطيك طريحة تروح بها تولية. وهذه dédicace ليك خويا مهدي والناس الشاوية، ان شاء الله ربي يحفظكم الكل، كبيركم صغيركم، ان شاء الله. الى اللقاء في فيديو اخر مع دنيا وزوجها.